اهلا ومرحبا بكم في القناة ماستروك، اول قناة يوتيوب على علم الفلك بالدارجة المغربية. اليوم غادي نفهموا جميع شنو هما ال exoplanets وكيفاش العلماء كيديروا باش يدرسوهم. exoplanets بكل بساطة هما الكواكب اللي خارجين على النظام الشمسي ديالنا. راه العلماء كانوا شحال هادي كيقولوا ان يقدر يكونوا كواكب اخرين خارجين على النظام الشمسي في الفضاء، ولكن ما قدرنا نثبتوا الوجود ديالهم حتى ل 1992 بفضل ال astronome الكسندر فولفسكان و ديل فريل اللي لقاو جوج ديال exoplanets كيدوروا على واحد النجم متغير او لا pulsar سميتو PSR 1257+12. الا بغيتو تعرفوا شنو هما النجوم المتغيره تابوناو في la chaîne ماستروك، راه غادي ندير عليهم فيديو في مستقبل قريب. ايوا دابا كيفاش العلماء كيديروا باش يثبتوا الوجود ديال هاد ال exoplanets؟ علماء الفلك عندهم جوج ديال التقنيات رئيسية: transit photometry او لا Doppler spectroscopy. Transit photometry هي تقنية اللي كتستافد من ال phénomène ديال العبور الفلكي او لا astronomical transit، اللي هو باش كيدوز شي جسم فلكي صغير من بيننا وبين جسم فلكي كبر منه، بحال باش كيكون الخسوف ديال القمر من بين الارض والشمس. راه نفس الحاجة كتوقع في النجوم اخرين بعاد علينا، وهادشي كيمكن ان العلماء يشوفوا العبور ديال الكواكب قدام النجوم ديالهم من الكوكب ديالنا الارض، من بعد باش كيقيسوا تغير السطوع او لا luminosity ديال هاد النجوم. راه بفضل هاد التقنية ديال ال transit photometry اللي قدروا العلماء في 2017 يدرسوا تغير السطوع ديال واحد النجمة سميتها ترابيست 1 من منظار ديال لاسيلا في الشيلي وديال اوكيمدن في المغرب، واكتشفوا بزاف ديال ال exoplanets كيدوروا على هاد النجمة اللي عندهم ظروف متميزة للحياة بحال في الارض ديالنا. الا بغيتو تعرفوا اكثر على المنظار ديال اوكيمدن اللي حدا مراكش، راني درت عليه فيديو متخصص ليه بوحدو في هاد la chaîne ماستروك. ايوا دابا التقنية الثانية هي Doppler spectroscopy. هاد التقنية كتستافد من تاثير الكواكب الكبار بزاف بحال جوبيتر على النجم اللي مرتبط به. في هاد الحالة النجم كيبقى يتمايل ويتفتف في بلاصتو، اللي كيخلي ان العلماء يثبتوا الوجود ديال جسم اخر حدا النجم اللي كيأثر على الحركة ديالو. هاد التقنية مكنات الاكتشاف 1993 اول exoplanète كيدور على نجم من نوع main sequence بحال الشمس ديالنا، بفضل ال astronome مايكل ماير وديديه كيلوز اللي استعملوا جهاز spectrographe في l'observatoire ديال اوت بروفونس في جنوب فرنسا. هاد التقنيات بجوج مكنونا ان نكتشفوا اكثر من 5000 exoplanète، وهاد العدد اكيد غادي يتزاد مع الوقت. هانتوما فهمتوا اساس على ال exoplanets، الكواكب اللي خارجين على المجموعة الشمسية ديالنا. ايوا الى عجبتكم هاد الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو على الافراد العائلة ديالكم والاصحاب ديالكم، وتابوناو في la chaîne ماستروك، اول chaîne ديال l'astronomie بالدارجة. Bye bye.